شكون يبدا؟ نبداو بك، نبداو بالحاجه، بالبركه. واش تقولي لنا الحاجه؟ واش تقولي لنا؟ رانا فيديو. واش تقولي لنا على الجلسة تاع اليوم، على ما شاء الله، نعمة راقي، نعمة راقي، زعما أول مرة شفت نعمة راقي. ما شاء الله. ونعمة بالله، منورة ما شاء الله، مفقهة في الدين ومعلمة التأويل ما شاء الله. من أراد الله بخير فليفقهه في الدين. ما شاء الله. إنه متفقه في الدين. ما شاء الله. وربي يعلمه التأويل ويزيده علم على علم إن شاء الله يا رب آمين يا العالمين. واللي من كما قال لك إن شاء الله يا رب العالمين، يرفع قيمته وشأنه آمين يا رب. وعظمته بقدرة آمين. الله والنبي رسول الله. امين يا رب العالمين. حسيتي روحك مليحة الحاجه؟ لا، الحمد لله. خروج، يا رب. لاباس. لا، الحمد لله. عشتي اللحظة. عشت. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. كي دخلت ميتة، دخلت كاع ميتة. حتى ما هضرتش معاك في التشخيص كانت. حسيت روحي باغي نموت. الحمد لله. دخلت حسيت روحي باغي نموت. الحمد لله. ونهار اللي سمعت بيك وانا مضروره. الحمد نهار اللي بغات تجيبني بنتي هذه في يومين كرشي انتفخت، حسيت روحي زعما باش ما نجيش ولا ما نش عارفه. سبحان الله. صافي يا امر الله. وعاودت كي جيت عند خالي هنايا البارح ثاني صرات لي كيما هكا، ديك نفس بغيت نتقيا، قلبي طالع بغيت نتقيا. الحاجة نعطي الكلمة برك باش يجوز لنا الفيديو، يكون طويل بزاف ما يجوز. نعطي الكلمة للاخت. بارك الله فيك وجزاك الله كل الخير. الله يشافي كل المرضى والله يجعلك ان شاء الله جند من جنود الله في الارض. الحمد لله. والله حسبنا الله ونعم الوكيل في كل مشعوذ، والله يجعل تدبيرهم تدميرهم يا رب. امين يا رب العالمين. عجبتك الجلسة الاخت؟ والله ما شاء الله، كانت. اول مرة زعما نحس روحي خفيفة مصرالي، الحمد لله يا ربي، حسيت الله. روحي في نعمه. احسن الاحوال. الله يجعلها عادة، الله يدومها ان شاء الله. الله. الاخت، ها واش قادرة تهضر هذه اخت؟ لا، الحمد لله، ما شاء الله، جلست الجلسة خفيفة وشغل كيما ماشي كيما دخلنا كيما خرجنا. الحمد لله. دخلنا بثقال كارهين وكاع، mais الحمد لله دوكا زيد راني نشوف هذوكا بعيني، دوكا كي تكون فيها تشوف بعينك كيفاش دخلوا، كيما مثلا الاخت كي دخلت بحاجة طاطا كانت، ودوكا الحمد لله ولا غير الحمد لله. كاملة ما شاء الله. الحمد لله. الحمد لله. الاخت. الحمد لله، الحمد لله يا ربي، فاتت الجلسة مليحة يعني، بارك الله فيك شيخ. فيك بارك. الحمد لله، حسينا الحمد لله. خفينا شوية، ماشي كيما دخلنا. الحمد الحمد لله لله. يا ربي، وربي يقدرك ان شاء الله. الحمد لله. كان اسلام وخروج، حسيتوا بهم؟ كان اسلام، الحمد لله. وخروج. الحمد لله. الحمد لله. اسال الله عز وجل الشفاء التام. يعني هذه الحالات اللي هنا كلها معقدة وكلها قديمة وكلها يعني فيها شياطين سحرة، لا نهول، ولكن الناس تعاشتها منذ سنين، 20 سنة، 15 سنة، 7 سنة، منذ الصغر. الأخت هنا يعني مريضة مرض يعني مزمن ما عندوش كاع حل، وهو سببه الشياطين، يعني كي يدبها يعني للمرض وكذا، والحمد لله. وهذه الأخت داويناها يعني العام اللي فات، كانت يعني متزوج كامل، مريضة يعني في فراش الموت، والحمد لله تم شفائها، وهذا العام عاودوا جددوا لها، والحمد لله يعني تم يعني خروج اسلام الجن. نسال الله عز وجل ان يجعل. كاينه حاجة لازم نحط عليها نقطة، يا اختنا كانت تداوت عندك، نذكرها كانت عندها تشويه الاجنة وسقوط الاجنة. نعم. الحمد لله راهي حامل وفي شهر التاسع ان شاء الله ربي. الحمد لله، ان شاء الله. يدعوا لها برشا. نعم. قولوا ربي يدعوا لها. وهذه نعم. هي كانت اختنا بقات عندها معاناة، عندها 3 سنين ما ترفض ويطيحوا لها، الحمد لله ربي الحمد لله، جابها نعم. شفاء عليها اليوم. والله ما شاء الله، الحمد لله، ان شاء الله الحمد لله. على خير. نعم. رب العالمين. كانت شهرين شهرين لمن يشاء. حكمة. هذه الاخت تاعهم كانت عندها شهرين، كل شهرين يسقطوا لها الاجنة، شهرين لحق شهرين مباشرة دارت عندنا، يعني رقت عندنا، الحمد لله كان الشفاء وكان الحمل، وحوالي في شهر التاسع، الحمد لله. نسال الله عز وجل يعطيها وقفه سهلة وتجيبوا لنا طمينه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.